اتفو لا كان على الكابران يا بالناقص. ياك ما خرج ليا شي تعويض مجمع. إنه ال terroriste يحاول الظهور بمظهر المعتدل. والذهب مشى. Oh my God. درت الفلتر ديال الوريضات. هو المسؤول على التعذيب ديالي. واش داك العدو اخويا؟ هذه مصيبة كحلة. سكويلات ويا عمر. هاد السلسلة هي سلسلة ساخرة، وأي تشابه بين الشخصيات المرسومة وبعض الأشياء الحقيقية فهو ليس من محض الصدفة، بل هو بالعاني. موتو بالسم. بسم الله حجاب الله وعواشر مبروكة ومبروك هاد الخيورات، أمطار الخير تتهاطل على بلادنا والله يعطيها لنا على قد النفع. هذا إلا ما ناتش لينا شي كابران من الهوك يا وقال لك سرقنا ليهم السحاب كيف القفطان والطاجين والزليج المغربي وكسكسو ديالهم، واللي سرقنا ليهم يا ويلي وطليتو خضر. تحميتي بوكابان. وهذاك الجيفان تاع الملاوط راه المراركة حضرونا، راهم سرقوا لنا الشتا يا خلاص شرك. الامطار كانت جاية العدله ادروكو هما يبيراطيوها. ياش قالت الشوافه؟ جبد الكلب ووجد الزرواطه. ايه حنا راه قراصنة الامطار مازال ما شفتو والو، غادي نسرقوا لكم التبروري والجريحه، ومن بعد نسرقوا لكم بالعمال والعشلوش وقرنينه وكريمبوش حتى هو. عسينو سينو تيدخل على الربيع. وهذاك الجيفان تاع الملاوط واش حنا يا خلاص شرك اعطيناكم التعليمات تروجوا ديك الكلمة نتاع الانقلاب وتسجلوا بها المواقع، وياك داك خنزير عندو نتاع كندا قريناه ودروك فشلت الخطة، والمراركه شرعوا لي في غيبي وزادوها المروك تحتضن دروك اول مكتب اقليمي المؤتمر لاهاي للقانون الدولي الخاص في افريقيا، وهذا الشيء راه بزاف يا خلاص شرك. وفي غيابك ولا في حضورك راك كابران كرغول غادي تموت عا بالسم وموتوا بالسم. وهذاك الشيفان تاع الملاوط واخا تشوف عليا وسكت داك الجايح نتاع تحفة يضرب بوك جايحه انت وهذاك العالم اخر. اسمع هذاك الملاوط وعيفه الصحفيين، انا دوك راه نقطع على بوك دراهم، اسمعني مليح، راه لازمنا contre خطه حيت هذا المروك حتى حاجة ما شدات معاهم. لا لا كون هاني يا موكابان، انا نشوف مع شامبيون بتقوب وفرانشيسكو خيرون ونديرو شي contre خطه عاد ان شاء الله تعجبكم. نقلبوا على شي كلمة اقصح من انقلاب. يا ونسيتي البيانات ديال الخريه الجارية ديالكم، وحنا نعاونوكم بالسنادل والتحياح في السوشيال ميديا في مخيمات العز والكرامة. وياك صاحبي ديما كنقول لك هذوك مخيمات الخنزير ربي السلامة، انا راه عندي لكم ال contre خطه، اخرجوا في نفس التوقيت تفرقعوا على بوهم كيف ما كنخرجوا حنا في السوشيال ميديا، وفي الاخر نلصقوها في المخزن ونقولوا راه مسرحية من مسرحيات المخزن. استغفر الله استغفر الله. والتسير وملي نبغيو نتفرقعوا نكونوا مبوقين مزيان. المهم الجعابق على حسابي plan excellent de ma part، انا نعاونكم بجهاز الانترنت. وما كرهناكش الجهاد النكاح، اعوذ بالله من غضب الله. انا راه معاكم والروج على حسابي نبلبلوها والله ينعلبوا العالم ويتوب على المكتوب. un peu de respect يا الاخوان، احترمي راسك. يا حليلي الديوتي دوا جاتو الغيرة على مونيكا وتجمعتو على الشماكريه والسكيريه والزطايليه والمبوقين، معارضة ديال الطاسه والقرطاسه. لا لا ولد بديع انا ما متفقش، انا بان ليا هاد contre خطه ديال التفرقيع ما شداش حيت قديمة، خاص شي حاجة قاصحة وقصح من الانقلاب نقصحوا بها المغاربة. عندي شي بركة ديال السحور غنسحروا ليهم وتحياتي. وابو ال réclame وراجل نعيمه و les misérables، وما كاينش شي misérable قدك، والمغاربة سيادك ومسحورين عا بحاجة وحده وهي حبهم لملكهم، وملكهم مسحور حتى هو الله ينصرو بحبه لشعبه. والتناش بغيت لك يا النصاب، انا راه بغيت لطاسيلتك شي انقلاب وفوقك يولي لتحت ولتحت يولي لفوق. التحفة هادي راه دعيوه زوينة، راك دعيتي معاه ماشي فيه، حيت هو اصلا راه عنده كلشي مقلوب، عنده تحته هو اللي لفوق. وهادي عند كلب سياحة افكاره فيديوهاته اصلا خروي، ملي ما شدات ليه حتى حاجة اقلبها سحور. هي انه جيران الكذاب تخلط ليه السحور ديال رمضان مع السحور ديال الشعوذة، يختو افكاره خارزه يستمدها من المراحيض ويفرح بها الكبران الطماع. يا اولو ائلون ما حد الطماع حاضر، الكذاب ما خصو خير والطبة والخير هو اللي معمر بوك غادي تشوفه. واضرب عديس في حبيس. خوتي مغاربة فرقعوا الجرس وديروا abonner. واش فعلا كاين انقلاب؟ واش نرضاو بشي حكم من غير الملكية؟ والهدراوي والحقداوي واللي كيكوي ويبخ ومسموم ود الحرام، وانا نجاوبك واخا اسئلتك مسمومة بحالك. واسي حنا راه شعب ملكي بالفطرة ابا عن جد. هاد البلاد السعيدة راه في عمرها 16 قرن ديال السلطنة، راه من 1666 والعلويين كاينين حاضرين. الملكية كتشكل لبوكم عقده. ان الملكية محناهم ولاد الكلاب. يا والله يا بوك وتجبد الملكية بسوء الى 40 مليون تاع المغاربة يجبدوا لبوك العينين من راسك ويلغيوك من الوجود. الملكية باقية وحنا بخير وملكنا الله يخليه لينا، لا مجال للشوشره اللي دايرينها انتم وهاد الشناقه ديال المعارضة المتقوبه. واهلا شناقة المواقع الركابجية تركبون على الأمواج. واجبد هذاك وجد الزرواطة ومسيلمان الكذاب. حتى عندي لك واحد الملاحظة، ومعارضة الرفض من أجل الرفض، وفين ما كانت شي سلوكية فيها ريحة تكرغوليت وتركب عليها وتقصد المغرب. وشفتك هاد الأيام خاسر وهضرتك خاسرة، بنتي هي مقطوعة حنيني، مقطوع من الكاس إنه سكيري، ومسيلمان مقطوع من الغلمان وهو ديما خاسر وهضرتو خاسرة، راه موالف، هي متعودة دايما. اما ديروهاش مني قلة الصواب، راه قلة ما يدار، ورمضان هذا راه تخسر الهضرة ماشي لخاطري الا لحت شي تدوينه خاسرة. وهذا راه شهر الغفران يا حسرة، شهر العبادة والاستقامة. ومسيلمان انا راه بغيت تلوح بوك شي جايحه اكثر من هذه اللي لايحاك عند قيس. يا حليلي تضرب وقيس ودير بحساب العودة، راه الطريق دي وتجيب. يا اولو ائلون لا تحرق سفن لها وانت في الطريق، والطوبه والتشمن طريق، والله طرق البوك المسمار في حبيب بيس. خويا سليمان، خوتي المغاربة، تخسر الهضرة في اسم كبير في هذا الشهر المبارك. والهضراوي ولعنه الله عليك، صبا سبا يا الحقود يا لدود، وتنصحه في الظاهر وتكوي في الباطن. وهذا الهضراوي ولد الحرام وفي الخرجات ديالو يدس السم في العسل، هذاك الشيء ديال المساميم المقطرين ونار على مسموم. الظاهر ان هذا الهضراوي ومول ال réclame بيناتهم واحد الاتفاق، داك الشيء ديال gagnant gagnant. الهضراوي الركامجي. والمهم الهضراوي راه راكب على قضية ملاك، والساعة الحقيقة طرطقات لبوه المرة، راه هو ودوك الشناقة اللي معاه، وراه عائلة ملاك زاروها في مركز حماية الطفولة وفطروا معاها ولقاو معاها أخصائيين كيساعدوها، وشأنها شأن باقي الأطفال، وخداو معاها الصور وضحكوا ونكتوا كاع وموتوا بالسم. أنا هاد الأيام راه شميت ريحة واحد الصفقة بين مول ال réclame والهضراوي الحقداوي. الهضراوي كيرمم البقرة المهتوكة ديال هيراندو مقابل أن هاد النصاب ديال كندا ايتيري في العدو ديال الهضراوي اللي هو انا. دابا انا عاد فهمت علاش البارح خرج الهضراوي يرقع في البقرة ديال نصاب كندا المهتوكه، والغد ليه رد مول ال réclame المقابل خرج يتيري في تحفة. اما سخيت هادو وبلانات هادو، هي انهم ولاد الحرام ينسقون في الخفاء. يا اولو ائلهم ما شافوهمش هما ايسر او شافوهم هما اي اسمو. انا راه عندي شي ملاحظات لجعراندو اللي جعل هاد الايام قبل ما نختموا هاد الحلقة. في واحد الفيديو خارج كتقول لينا حقاو الواد والبحيره وضايت عوا، عندك شي معلومات وصور حصرية على شي كوموندوز اقتل مغربي خارج ارض الوطن، وشي من فرنسا وشي من الامريكان وشي من اليونان، وبقى لك على الموزمبيق باش نتيق. احنا هادشي عارفينو على السكوبي، ونفترضوا سيدي كاع تيقناك. واش ماشي في راسك باللي التستر على جريمة هو في حد ذاته جريمة؟ جاوب المجتهد. وحتى انا راه بغيت نسولك الله يتلفك اكثر من تتلف. في واحد الفيديو خارج بلا حيا بلا حشمه تتقول لنا الجنرال العنيقري قتلوه في accident، والكذاب والنصاب. وكنتي دير عا شي بحث صغير جدا في الانترنت وتلقى باللي العنيقري الله يواليه برحمة الله راه دار accident في 2011 وهو راه مات في 2023، يعني 12 عام من مورا ال accident عاد توفى عن عمر يناهز 84 عام. اما هذا يا هذا والتحفه. عافاك انا عندي واحد ال remarque لهذاك مول ال réclame. دابا انت واش غنسميوك جيعاندو ولا جعراندو ولا كلباندو؟ ولكن ترى اليوم راه خصنا نسميوك بغلاندو. وعلاش المسيح؟ حيت اليوم راه كدنا بصح بانك راك بغلاندو. هذاك الفيديو اللي درتي هذاك الحماري على واحد المسؤول امني وتتقول باللي الارض اللي تبنات فيها واحد البناية ديال الامن في كازا اشراها من عند نسيبو باش ما بغا، زعما قابلو بنسيبو. وفي الايامات العادية راه تنتي تطلق السلوكيات تنقولوا هانيه ايديرها الكاسه يا عباس، ولكن دابا راه رمضان واش تضرب القرعة حتى في رمضان؟ لا والو، غير نايمة كثرت ليا الكوزه في التقيوتات مع رمضان. وزيدون انا راه عندي مصادري وتحياتي وتحياته. وحتى يكون عند بوك العقل بعدا عاد يكونوا عندك المصادر، ونفترضوا باللي بصح هاد المصادر ديالك كاينه عندك، يا بدلهم والله يغرق البوك الشقف انت وياهم. وهاك السي المصادر ديال بصح، خضر عويناتك وشوف ليا واحد الوثيقة اللي بحثنا عليها الرجال اللي داروا l'enquête ديال بصح وجابوها من مصادر موثوقة، وهذه. هذه هي المصادر بصح، ماشي بحال دوك المصادر عندك المثقوبه المهتوكه. او تاكد لينا بالملموس بانك اكبر كذاب على وجه الارض، وباللي ديك الارض اللي فوقها البناية اللي هضرتي عليها راه الارض كانت ديال املاك الدولة، وهي اللي فوتتها في مثل هذا الشهر في مارس عام 2008 وفي اطار اتفاقية مع الادارة ديال مراقبة التراب الوطني DST، ماشي المسؤول الامني خدام عند نسيبويا الجهلاندو، وحتى هاد الجهلاندو راه جاي assorti معاك. صافي انا تاكدت. امناش؟ اتاكدت باللي انا مسحور شي سحر اسود la magie noire، والمشكل يلاه داروا عليا العمرة، هي انه مسحور خاصو التفوسيخه. وعندك الصحة الاخت الروسية، هذا راه خاصو يديروا الموت تفوسيخه، التفوسيخه ماشي العمرة. انت هاد الحالة ديالك الجي عنده راه صعيبة، وخدامين لك فيها السحرة ديال معبد امون مع ديك ليلى عبد اللطيف مع المكي ديال الصخيرات وفريق وكوموندوز مقابلك مسخوط، وخاصك ضروري توحليني حيت راه بداتك، والدليل هو ديك تحياتي وليتي كتلحنا بزاف يا اختي. وتحياتي. وسير نوض بعد منا من هاد السكويله، دعيناك الله لا تصدق مع دينا، وتحياتك يشدوك. وغير انا راه نسيت ما شكرتكش، شكرا بعدا بزاف. وسبحان الله اول مرة كيشكرني شي حد، وعلاش السي تحفة كتشكرني؟ وشكرا بزاف لانك كتفاجئ علينا، وبيني وبينك وفين ما كنكون معصب ولا ماشي هو هذاك كندخل نضرب طلع عندك في هذوك الفيديوهات وكنشبع ضحك وكنتفاجئ وعاد كنخرج مع راسي. وفي الحقيقة ما كرهناش كلشي شركات الانتاج اخذت هذوك الفيديوهات ديال هاد هراندو ودوزاتهم لينا في رمضان مع الفطور ونشبعوها ضحك. وشي سلسلة مثلا بعنوان الجيراندو ينبح وانت تضحك، ايا كشي إيه. راه والغوتو راه جيعاندو، جر الفاميلة معاه جعراندو، يذبح بالليل والنهار البارح واليوم هو جعراندو، هذا مالو العقال مشالو، اللي شاف في الارض يقول ديالو، تيزاز الكذوب هو راس مالو، خرجوني يا ابو صفات العائلة ديالو، هذا هو جعراندو، راه والغوتو راه جيعاندو، جر الفاميلة معاه جعراندو، يذبح بالليل والنهار البارح واليوم هو جعراندو.